يا جماعة لابورتا انفضح عرضه، قسما بالله انفضح عرضه واحترقت ورقته خلص. لابورتا احترقت ورقته، لا انتخابات ولا ما يحزنون، ما عادش يشم رئاسة من بعد اللي حكى تشافي. يا جماعة طلع على الدوري الاسباني، الاتحاد الاسباني عاطي ضوء اخضر، عاطي ضوء اخضر لميسي. ولك عاطي ضوء اخضر لميسي، ايه لميسي فضح عرضه، ايه الميسي كان قريب للتوقيع، ايه خلص انتهت وقع. الا انه لابورتا باخر اخر ثواني 2023 من بعد كاس العالم رفض. هي والله العظيم يا جماعة اقصى هجوم على لابورتا، اقصى هجوم على لابورتا من مين؟ من اسطورة خط الوسط تشافي لما كان مدرب. فجأة هلا حاليا عم يطلع بتصريح بث مباشر فضح عرضه للابورتا رسميا يا جماعة، فضح عرضه هلا حاليا. كل جمهور برشلونة باسبانيا ولا بالعالم العربي غاضبين غضب جنوني على لابورتا، غضب جنوني. تخيلوا له المشاكل من وراء الاتحاد الاسباني، القاضي مدري شو طلع على الاتحاد الاسباني بعضم لسانه كله موافق ما في اي مشاكل، الا انه لابورتا رفض بالاخر. والله العظيم يا جماعة هيدا التصريح بيختصر كل هالشيء اللي صار من قبل بهاللقطه. يا ابن الحرام يا لابورتا، يا ابن الحرام ضحكت على جمهورك وضحكت على كل العالم بانه بدك ميسي. يا ابن الحرام طلع مش كذاب يا جماعة، طلع واحد دجال، طلع واحد دجال. والله العظيم يا جماعة اكبر فضيحة بحق لابورتا من مين؟ من تشافي. بث مباشر، لا صحيفة ولا ما يحزنون، من لسانه، من لسانه طلع من لسانه انه لابورتا هو الوحيد اللي رفض ميسي، هو الوحيد. الله لا يسامحك يا ابن الحرام، شو بدي اقول لك؟ الله لا يسامحك انك حرمتني من هالمتعه، من هالمتعه. الله لا يسامحك، شو بدي اقول لك؟ اذا انا مني برشلوني ومقهور اقسم بالله لما شفت التصريح مني برشلوني وانقهرت. تخيل كان ماضي خالص، ميسي موافق، ابوه موافق، الاتحاد الاسباني موافق، الا لابورتا ابن حرام، لانك ابن حرام الله ياخدك.